اعطيك هسه ورقة بيضة. ايه. تكتبين رسالة لشخص اذاك بحياتك. نعم. بس بدون ذكر اسمه. اكيد. شنو الرسالة تكتبيها له؟ اقول له الله لا يوفقك، ان شاء الله ماكو شيء يضيع بالدنيا. الله اكبر. طبعا اي، ماكو شيء يضيع عند الله سبحانه وتعالى. انت شنو بحرقه؟ اكيد هواي اشخاص مأذيني. هو اشخاص مجموعة. يعني عامة بحياتي. كم واحد نقدر نعرفه؟ ذكور اناث، مجموعهم كلش قد؟ يعني اناث ورجال. يعني 4 5؟ لا اقل. طيب. ايه. كلهم تدعي عليهم؟ طبعا. اذوك هواية؟ اكيد. كسروك بحياتك؟ انا ماكو شخص يكسرني، الحمد لله والشكر، بس هي تبقى موقف. احس تحسين ثقة عالية. اي. عشان وين جت هاي الثقة؟ يعني من الانسان من يواجه مشاكل بحياته ويتاذى، طبعا يصير عنده ثقة بنفسه، يعني من المقابلة. الله لا يوفقهم. طبعا. ولا يسامحهم الله. هسه احنا عيد الله اكبر. اي.